احنا طالبين راس مدريد، احنا ما بيهمنا لا ختافي ولا اتلتيكو ولا ما بيهمنا الفريق احنا ما بيهمناش اي حاجة، احنا بيهمنا ريال مدريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لاحلى جواكر في العالم كله. الله. قبل الفيديو يا اخواني لا تنسوا ذكر الله والصلاة على سيدنا محمد، ولا تنسوا يا جماعة الدعاء لاخواننا في فلسطين وفي لبنان وفي سوريا وفي السودان وفي جميع البلدان الاسلامية والعربية. اللهم انصرهم يا رب، اللهم كن معهم بالله عليكم يا اخوان. يعني الفيديو هذا التسلية، ولكن لا باس من انه بعض الحسنات وبعض انك تقف مع اخوانك لو بالدعاء. اليوم عندنا مباراة برشلونة متصدر الدوري الاسباني ضد نادي مدريد اسمه ختافي. اليوم بروفا على نادي مدريد، نطص طص ان شاء الله. قبل يا اخوان، قبل ما نواجه الفريق هذا اللي مسمي له حاله كبير مدريد، هذا اللي بالمركز الثاني، شو اسمه؟ لا الزلمة بلانتي يا فغور يا مدريد. ان شاء الله الفيديو يعجبكم اخوان، لايكات لايكات والله انكم مقصرين، ادعمونا بال like يا رجال، وتعالوا تابعونا على الانستغرام عشان تعرفوا مواعيد المقاطع ننزلها على القناة. وفي بث اليوم ضروري، اليوم في بث يا اخوان، اليوم الخميس في بث طحن وجلد فيفا ولعبه البزقه. شو لعبه البزقه؟ لعبه الكتل هاي وابصر ايش. فيفا 25 يا اخوان نزلت خلاص، بس جلد بلش يا اخوان. يلا على الفيديو، يلا بينا، يلا روح روح طالع روح. معلم، هذا النادي يا معلم، هذا النادي من مدينة مدريد طبعا. صحيح، هذا النادي من مدينة مدريد، فاحنا الأندية هاي اللي من مدينة مدريد نتسلى عليها لما نوصل للراس الكبير تبعهم اللي هو اتلتيكو مدريد، العفو قصدي ريال مدريد. لما نوصل للراس الكبير اللي هو ريال مدريد. ليش هيك مستفز؟ احنا طالبين راس مدريد، احنا ما بيهمنا لا ختافي ولا اتلتيكو ولا ما بيهمنا الفريق احنا ما بيهمناش اي حاجة، احنا بيهمنا ريال مدريد. لا لا ولا ريال مدريد، بيهمنا احنا، يهمنا احنا، يهمنا بايرن. هاتوا لنا البايرن المرة هاي، هاتوا لنا البايرن جد مش مزح. اخوان عدوا 3 دقائق ولسه ما جبنا جول. ايش؟ يا عيب العيب. العب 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 العب، قوة بدنية هاي، العب. هي هي هي. يوه حلوة يا بينا. كويس كويس يا بينا، كويس. حطها بحضنه يا حطها بحضنه، مش حلوة، حطها بحضنه. كيف هيك يرتقي يا زلمة؟ بيريز القصير. ايش هذا حكم؟ لا عادي لعبة يا اخي. ليش الافريقي صاير هيك تدخل عالميا؟ قد ما بتتحججوا وبتاخذوا فاولات. طب ليش هيك بتدخلوا على اللاعب كثير؟ طلع يا زلمة. طب هاي بدون كرة يا زلمة. والله الطابة راحت. بدنية يا اخوان. هاي اصفر. هاي جول، هي الجول، هي الجول، هي الجول. حرام. ايش يا زلمة؟ تسلل تسلل. ما فيها شيء، مش تسلل. لا مش تسلل، مش تسلل، بتحداك. هيا تسلل. نايم نوم يا زلمة. ما شاء الله عليك يا اخي. مين افضل، اريك جارسيا ولا راموس؟ لا راموس. اوه تسلل تسلل تسلل. هاي جول بس يعطي معنوية، الله لا يوفقك. مرة مرة. طب كسروا ايه؟ شات الارض، شات الارض. ابعد ايدك لا شات الارض وشاتها هيك هيك. هي الجول، هي الجول، هي الجول، هي الجول، هي الجول، هي الجول. هيها. ايوه ايوه ابن عمك، ايوه ولا ابلع من عمك، ولا ابلع من عمك، ولا ابلع من عمك، ولا ليفا. ابلع من هداف الدوري، ابلع. هي الجول، ابلع من لا تمد ايدك. والله خاوي. ابلع من عمك هداف الدوري، ابلع. طارق بده 100 ضربة جزاء عشان يجيب. اذا ما قلتش اللي اجى كل ضربات يا رجل صدق ولا عرف يا خاوة. انا لما اقول، انا لما اقول هي الجول، شوف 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 يا زلمة، انا لما اقول هي الجول خلاص خلاص. لا لا فيش offside خلاص. شوف شو ال pre-assist من لامين يامال، شوف ال pre-assist بس. مش عارف هي كيف اجت هيك. طب مو صدها يا رجل. ما صدها الليغا يا زلمة. ايوه ما صدها وحاول. نفسي يجيب جول على عين ليفا. يا زلمة قاعد ما شاء الله على جوال مبابي كلهم ضربات جزاء. اقسم بالله يا زلمة هو استعى حاله وضيع ضربة جزاء. ليش ما يضيع، ليش ما تضيع ضربات جزاء زي كذا؟ قول انه منتهي، ما بعرف يسجل. وين منتهي؟ هداف الدوري هو منتهي، انت منتهي. هداف الدوري يا زلمة. انت للعلم ترى اكثر من سجل بدوري ابطال اوروبا بعد ميسي ورونالدو ليفا، هداف الدوريات الخمسة بعد ميسي ورونالدو ليفا. تخيل. مين افضل، كريستيانو رونالدو ولا ليفاندوسكي؟ مين كريستيانو؟ كريستيانو بالنصر، هذا ببرشلونة يلعب. بس اقعد اقعد متصدر، حتى لو اقول لك خسرت 10-0 اليوم بضل متصدر. يا زلمة نتصدر يا زلمة، اسمع لو نخسر نظل متصدرين. لا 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 مو هيك، لو اقول لك لو نلغي المباراة نظل متصدرين. حلوين الله، حلوين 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 حلوين. بدي العبها وك صاير يطلع. من هو؟ اخوان صاير يطلع مين؟ مو هذا اللي بدنا اياه. طيب ها مو هذا اللي بدنا اياه، شكله منبه عليه. شو اسمه؟ ايش؟ وك السنة الماضية ذبحنا. ما بطلع كان. ذبحنا ذبحنا. كان ما بطلع. ما بطلع نهائي يا زلمة، الكرة بقريب عليه، يعني لازم تصل للجول عشان يجي يطلع يمسكها. بتذكر طابتنا ضد لاس بالماس. يلا يا رفيني يا. يا حرام. يلا، يلا، يلا. كويس، كويس يا حلوة. رافع، كويس. جميلة جميلة جميلة. هيها هيها، اهدى اهدى اهدى. لا لا، إيه؟ سلم سلم. والله. سلم. والله جول. والله حلوة، والله حط لي اياها حلو برجله. finish والله. انزل finish، شفت كيف حط لي اياها برجله؟ تركوه اصلا، يعني عارفينه تبع مقشرات لد. لا تسلل تسلل. سلم. تسلل، هذاك رقم 4 قرب. كيف حط لي اياها؟ تركوا لد، تركوا تركوه، عارفينها ابو المقشرات. finish لازم والله بال finish رهيب يعني. يوه، حلوة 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 حلوة. يا اخي الشوتات على الضيقة بايش بتذكرك؟ بمبابي. بتذكرك بميسي، كان يظل يشوت على الضيقة. تياجو. كان يظل يشوت على الضيقة، واخر جول لامين يامال ترى بالضيقة. دوري الابطال. خلص خلص، شوط اول يعني، شوف شوط اول اقل من المتوسط. احلى ما بيه، احلى ما بيه النتيجة جول بس. جول مقشر. بس احلى ما بيه النتيجة. نعم. جول حراق. اجى مقشر. حراق، بس مش ضربة جزاء يعني. مالهم يا زلمة يا حكم. زنخهم يا زلمة، والله كثير زنخين، مش شوية يا زلمة. حلوة. يا سلام احلاها. يا زلمة ادخل يا سوريا. طيب يا حلوة يا سوريا. خليتها يا سوريا ودخلتها بحالك يا ديفيد. يا زلمة لو وصلت. والله جول رايحة. ولو وصلت ليفا رايحة جول. لازم نجيب جول ثاني، والله football ما عليه امان. والله ما عليه امان. ذاكر مباراة اسبانيول؟ انا اللي اتذكر يا زلمة، اتذكر مباراة قادش لما الانجليز اعطاهم ضربة جزاء دقيقة 90. تذكر مباراة سيلتا فيجو؟ تتذكر مباراة سيلتا فيجو لما كنا متقدمين 3-0 عدلوها الكلاب؟ بس بس. تتذكر مباراة فيا ريال وريال مدريد الموسم الماضي 4-0 عدلوها 4-4؟ اسبان هيك مع انبطح. بو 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 بو، هي هي، اصفر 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 اصفر، اعطيه اصفر يا إيش ما بعطيه كابتن. اصفر يا زلمة. كابتن يا كابتن يا كابتن. يلا هي جول، هي جول، هي جول، هي جول. هي الجول، هي الجول، هي الجول، جول، هي الجول، هي الجول، هي الجول. يخرب بيتها يا زلمة، يا حارس. يا حرام محلاها يا سوريا، خليتها. اتركها يا زلمة، اتركها يا زلمة. يا زلمة والله ولد، والله لعيب ما شاء الله. شوف ال R2، والله زمان ما شفنا R2. لا، والله طالع برا. حارس والله طار. اخوان ترى حراس يستمتعوا لما نشوت عليهم زي هيك. ترى والله رفعت رجله هي كثير ند. ايش هذا يا زلمة؟ طرد، هاي طرد يا سطحوا معلم. يا زلمة. لا مش طرد، بس سطحوا يا هاي زلمة. طرد ليش؟ على القلب يا معلم ضربه. والله على القلب. برجع عليها فار، بطرد الحارس، بعطيك ضربة جزاء. صح. هسا الحراس. هاي بالعقل، الحارس ضربه بالعقل. لا لا مش انسى رفعت رجله هاي. بالعقل. انسى رفعت رجله، بس الحراس. عليه شيء. الحراس لما يطلعوا على الطابة، الحراس لما يطلعوا على الطابة في عندهم انه لما يطلع على الطابة يمد ركبته قدامه عشان اللعيبة اللي قدامه تخاف، هاي عادة عادية، هاي قانونية، يمد ركبته قدامه، بس هذا رفع رجله هيك. يلا يا اخوان جيبوا جول ثاني، والله مو صح يا زلمة، ليش هذا التراجع من برشلونة؟ هاي هجمة جول ثاني يا زلمة. شوت شوت شوت، لا تماطل يا يا زلمة. زلمة من اول شوت، ليش تخليهم يسكروا عليك يا زلمة؟ شو هاي؟ 1-0 مش عاجبتني والله، انا حاسس بملل. خلص لا ممتاز. تفرج. 1-0 حاسس يا بملل اخي. انا يا زلمة. ليش انت طماع؟ حاسس بملل يا زلمة، فكرنا مدريد احنا يا زلمة، ما احب ال1-0 نكتفي به يا زلمة، انتوا تكتفوا بال1-0. لا ما بنكتفي، مين قال نكتفي؟ والله تكتفوا بال1-0، اغلب لا، لا. مبارياتكم يا زلمة تكتفوا عادي ما يهم. نفوز 4 و5 و3، نفوز. طب فوزوا خلينا نستمتع. فزنا عليكم 4 وفزنا على كل اوروبا 4، عادي يا زلمة. دفاع دفاع شباب دفاع. لا هي دفاع. ما اعطيه اصفر يا زلمة، ما اعطيه اصفر خلص. واخيرا طلع بطاقة صفراء. لا يا زلمة صار له ساعة بيكسر، اول ما دخل صار يكسر، شو مالك؟ سجل اسمه هذا مشاغب. يا زلمة طلع يا زلمة، والله العظيم مش صح يا زلمة، مش هيك اللي ياخذ طابة يا اخوان، مش هيك. بيعرفوش ترى هم عمدا والله بكسروا عمدا، بس بالعقل، والله بالعقل بيلعبوا قانوني، خلي حاله بده ياخذ الطابة وبضرب اللاعب. يلا يا علي رافينها، يلا يا هداف الدوري الثاني. حلو حلو يا رافينيا، هدف حلو، هدف حلو يا رافينيا. حلو يا رافينيا، هدف حلو. اوف كيف جابها، اوف. يا الله يا اخي. طب يا اخي غدارة، حلوة حلوة يا رافينيا، والله حارسهم يا عمي انقذهم. والله لما كان مع ليدز والله ال R2 مثلني عنده يا زلمة. مين هو؟ رافينيا يا زلمة. لا طالع كان والله تألق فيها الحارس. فريقهم كان. يا الله بعدين ما حسالفة. خبطت بالعارضة صح؟ لا لا وين؟ هي بالعارضة. عارضة يا زلمة. طب والله عارضة يا زلمة. ماله هذا، ماله ايش بدك؟ خضناها بالمدى. ماله يعني حكم، حكم ابوس خشمك يا الخاسي، صح صح. خرا هذول يا زلمة والله العظيم خرا زيادة يا اخوان، زيادة عن اللزوم، خرا يا زلمة زيادة. يا اخي جد من بعد الفار برشلونة كيف قاعدين يكسروا يا زلمة؟ يا زلمة شو مالهم هيك هذول؟ عادي. ايه. قوة بدنية. إيه الحكم ما بيعطي اصفر ولا بيوقع، شو مالهم يا زلمة؟ طب الحكم وينه؟ إيه يلعن ابو ختافي بكندرتي يا زلمة، شو هيك؟ طيب فريق ضرب الخرا يا بدون زلمة. ضرب بدون كرة معروف طرد، زي ما طردت رافينيا السنة الماضية. الظاهر ضرب كسروا إيه. اندريك زي هيك، اخر شيء اندريك شمطه شلوت. احنا بنسد، انتم ما احنا بنسد، انتم ما بتسدوا ترى. اخوان زنخين كثير. لازم. كثير. ما بنقدر نسد. لا لا لا، شخصية. والله مرة فكرنا نسد، انطرد رافينيا على طول. شخصية لها دور يا رجل. شخصية، نعم، لها شخصية لها دور. بعلم الحمار. انت حمار. شو ماله هذا؟ بس بعدين شو راح ماله السالفة. هذا؟ يا اخوان قوة بدنية عادي، هاي كتف ما فيها شيء يا زلمة. واحد دزك كتف زي هيك شو بتعمل؟ وين كتفك كارلوس؟ هيها جنبه. قوة بدنية يا زلمة هيك ها. قوة كندرية هاي. ايه طب سمعتوا بحكي اسباني؟ هيها. والله جول. حرام عليك يا زلمة، وين بتشوت برا؟ كوبارسي هذا. كاني شفتها بيد كوبارسي. بيد من برا زمان رايحة راس كوبارسي، غريب كوبارسي ما جابها. ليت محلاها. بدي إيريك. قاسي وين شوت. برا شتتها قاسي وين قاسي. شوت. شتتها قاسي. هي إيريك بيده، هيك. بيده. بيد انا شفتها بيد كوبارسي. ماشي، طب ليش هيك إيريك شاتها؟ مشطوب يا زلمة هذا اللاعب، ويعرف يلعب هذا. غير هيك بخشم. رافينيا اكل، ليش اكل اصفر؟ ليش بيسب؟ ليش طب مو بيسب؟ كابتن بحق له يعترض. لا ما بيستحي حاله، هذا مع شهادات رئيس الفيفا. كيف؟ تعال لا خلصني. لا كابتن فريق اسمه، كيف تعطيه اصفر؟ خلصني. كيف تعطيه اصفر كابتن فريق يا زلمة؟ والله حكم زلمة والله إداري. اعتراضه والله انه محترم بالاعتراض. وامبارح لاعبين مدريد لما اعترضوا كل ما كل واحد اعترض اعطاه صفرة. مش كباتن هذول. مش كباتن. لا مودريتش اكل اصفر لانه اعترض امبارح، بس غلط غلط. لما اخذنا الدوري هيها. حلوة. تسلل تسلل تسلل. حلوة حلوة. فوق ما هي حلوة. تسلل. ولا تسلل. وين لا تسلل؟ ما فيها ضيعت. تسلل. تسلل هسه بتشوف. تحدى. هسه بتشوف. تتحدى. هاي نزل تسلل. راسه شفتها؟ يا حرام. غريبة. كفو كفو رهيب. غريبة من رافينيا بصراحة. لعيب لعيب رهيب لعيب. لا لا بيلعب الشاب، لا بيلعب. والله بنلعب فطول احنا، والله بنلعب فطول. في كل مكان تجدوني. يا يو يخرب بيتها. ركني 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 حكم. ركني يا زلمة. هي هجمة، روح للإصرار للإصرار. قول الله لا يوفقكم. كوبارسي. راحت الغدرة. كوبارسي. والله بطل كوبارسي، والله راحت بطل. الغدرة. هذا والله الولد انه بطل صاب، كوبارسي. صاب، صاب. هذا الولد عيد. ليش هاي؟ وقف وقف، شو في؟ شو بده؟ يا زلمة كاسادو انصاب. طب انا مش ذنبي يا حبيبي. شو ذنبنا طيب؟ إيه؟ المباراة توقفت ليش؟ هسه راح يحسب لي دقيقة بس. يلا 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 يا رب يلا. يا رب يا رب. طلع كيف راسه هذا، هيك هيك بضرب راس هيك. زي راس فاليخو. عم انا احب الخصم يهاجم على برشلونة مشان استمتع. هاي بيهاجموا حاشرينك ربع جول، شو حاشرينك 10 دقائق صار. حاشر طول. والله العظيم انا بحب الخصوم اللي تهاجم. هي هي معلم روح. يا رب. هي هجمة، هي هجمة. يا رب. اقتباس، الله لا يوفقك. ضربة جزاء يا مرتجي. ضربة جزاء، ضربة ما جزاء، عليها شيء. اعطينا ضربة جزاء، اي حاجة يا عمي، اي حاجة يا عم. ارجع الفار يا مرتشي. شو بدك؟ معقول يرجع للفار؟ يا رب ارجع الفار. وحد الله يا زلمة، دقيقة 90 يا زلمة، احنا ناقصنا يا زلمة. هيا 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 ايش هاي؟ وين وين فاول؟ رجع رجله. شفتها؟ لت لت هيا. اوه هيا. هيا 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 ضربة جزاء، ضربة جزاء، ضربة جزاء، ضربة جزاء. هيا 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 هيا، لت كيف رجع رجله السنة. هيا. طيب يا حرام، حرام. يا حرام. هاي عند مدريد ضربة جزاء. اعذروهم يا اخوان، هيك هاي عندهم ضربة جزاء. متعودين متعودين مدريدية. كان هوا. انبطحوا، اسمع لعيبة برشلونة بلشوا ينبطحوا خلص، راح ياخذوا الارض من طالع. والله ما في عندنا لاعبين. والله ما في. اسمع، مباراة هاي بدها زلم، مباراة هاي بدها رجال. خلص. انت بارضك مش فايز 1-0 بطلوع الروح. يعني غريب هاي برشلونة واحد تفوز، يعني المباراة الوحيدة اللي برشلونة فاز فيها 1-0 صح؟ لعبوا ملي الزلمة، فيش متعة. لا فزنا فيش فزنا 1-0. بينوا على حقيقتهم. لا، بينوا بينوا هيا بينتوا بينوا. على حقيقتهم. بينتوا هيك اخذتوا الدوري انتوا هيك. انتوا مباراتكم امبارح مع انها مملة بس لها احلى مباراة لكم. شو احلى مباراة؟ فعلا. مباراة امبارح احلى مباراة لكم. لا، بس الشوط الأول والله بس. انها مملة. الشوط الاول بس حلو. ملة، الله لا يوفقك. مشطوبة متخلف. روح انقلع يا رجل. امام الجول حط لك اياه. روح انقلع. يا لهوي يا لهوي يا لهوي. اقسم بالله فرصة جول. ايه هاي مش جول. كيف روح يا أخي؟ انقلع يا زلمة. ما هي الغدرة بندور عليها من بداية الشوط. هذه الغدرة هي. بندور. هاي هي. مش تسلل ترى، مش ما فيها تسلل. شيء، لا. مش تسلل. طلع. روح انقلع يا رجل. الله يوفقك يا متخاذل. والله مش اقسم بالله العظيم انه يا زلمه انخنق. هيو هيو بالنص هيو. يلا مبروك يا والله ما بعرف هي كيف هاي جد يا زلمة، فرصة جول يا زلمة. خلص حطيتها هاي. له يا زلمة. ايوه هاي كنا ما ندور لعب عليها يا زلمة. خلاص. غريبة برشلونة ما لعب يا زلمة. يا زلمة ليش يلعب يتعب حاله يا عدي؟ بالمنطق انا ليش اتعب حالي واتكسر واكسب اصابات، بالمقابل فوزي ثلاث، انا بدي 3 نقاط بس اليوم. طيب ليش لانه بعد ليش ما بكره حكيت عندي لك مباراة. عن مدريد؟ ايش؟ ليش ما حكيت لك عن مدريد؟ زلمة من بداية الموسم نفس اللعب. طيب انا هسه إيه؟ انت معلم بعد 4 5 مباريات راح كل فريق ينصاب عندك على لعبك هذا. لا انا بعد التوقف الدولي اغلب راح اللاعبين ينصابوا. راح يكونوا موجودين. راح ينصابوا. حكم صفر، حكم حكم ادينا حاجة حلوة حلوة حلوة. خاوه والله والله خاوه والله والله خاوه ابعد ايدك. والله خاوه والله خاوه طرق خاوه والله خاوه. لا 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 لا، شاكر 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 يا اخوان.